الحيتان هي أكبر أنواع الثدييات البحرية، وعلى مر العصور استطاعت المخلوقات الرائعة دي التكيف مع البيئات المختلفة. لكن للأسف في الفترة الأخيرة عام 2017 انتحر حوالي 400 حوت على شواطئ الجزيرة الجنوبية لنيوزيلندا، والحيتان دي كانت من نوعية الحوت الطيار. وقالوا إن هناك عدة عوامل أثرت على سلوك الحيتان وانجرافها تجاه الشواطئ. أولها موجات السونار اللي بتطلقها القوات البحرية الأمريكية، وده لرصد أي غواصات غريبة موجودة في منطقتها. وللأسف الموجات دي بتأثر بشكل سلبي على أجسام الحيتان، والتأثير ده بيحصل في صورة أعراض جسدية مؤلمة زي نزيف في الدماغ والأنسجة الداخلية، بالإضافة لظهور أعراض أخرى زي انخفاض ضغط الدم، أو كما يطلق عليه البعض شلل الغواص. وطبعا الأذى الجسدي ده أثر بشكل كبير على سلوك الحيتان. وفي افتراضية أخرى بيطرحها الباحثين، وهي إن موجات السونار بتأثر على النظام الملاحي للحيتان. فسبحان الله الحيتان بتمتلك نظام ملاحي قوي جدا بتقدر من خلاله التعرف على الاتجاهات الجغرافية الأربعة. وللأسف موجات السونار وجودها في المناطق اللي بتعيش فيها الحيتان بيجعل النظام الملاحي يتعطل وما بتقدرش تتعرف على طريقها، وبعد فترة من الغوص في الاتجاه الخاطئ ممكن تنجرف تجاه الشواطئ، خاصة إن في بعض الأحيان بتحصل ظاهرة المد والجذر، ووقتها منسوب المياه بيقل في دقايق معدودة، وبالتالي الحيتان بتجد نفسها موجودة في المياه القريبة للشواطئ دون معرفة الرجوع للأعماق. وفي عوامل أخرى بيذكرها الباحثين، وهي إن بعض أنواع الحيتان بتمتلك أمراض بتظهر في صورة التهابات أو طفيليات، والأعراض دي ناتجة عن وراثة طفرات خبيثة واللي بتأثر على الحيتان وتجعلها مريضة، وبالتالي تفقد التركيز وتنجرف تجاه الشواطئ. خاصة بعض الحالات منها بيكون الحوت القائد أو المسيطر في المجموعة هو المريض، وبالتالي باقي الحيتان بتنجرف معاه تجاه المياه القريبة للشواطئ. وللأسف لو ما تمش إنقاذها بسرعة من خلال السلطات المختصة هتفقد حياتها. وأخيرا في بعض العوامل الخاصة بالنظافة البيئية بتأثر على حياة الحيتان، زي تلوث المياه وكثرة وجود الطحالب السامة في المحيطات، بالإضافة لعوامل أخرى خاصة بالطقس وزيادة الأنشطة البركانية الموجودة في قاع المحيطات. ولو الفيديو نال إعجابكم ما ننساش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا كل جديد من فيديوهاتنا.